عليكم السلام محبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 741. ونحن لازلنا في موضوع كتاب الحج، ويعني في محور بقى يعني تعطل الحج بسبب غارات الأعراب. ما كان يحدث لقوافل الحج من هجوم من قبائل الأعراب وهم في الطريق من الحجاز، قصدي من العراق والشام ومصر. وكانت العراق والشام ومصر هي مراكز تركز الحجاج. يعني العراق والشام كانوا تركز الحجاج الآتين من سوريا، والعراق بالنسبة للآتين من خراسان، ومصر الآتين من مصر ومن شمال أفريقيا. يعني مضطرون لأن نعطي خلفية سريعة عن لماذا تحول أعراب نجد إلى الهجوم على القوافل الحج. ده يدخل في موضوع تاريخ التجنيد أو الجيش. احنا قلنا طبعا ان الجماعة الخلفاء قريش يعني استخدمت الأعراب في الفتوحات، وبعدين بعد كده الأعراب ثاروا عليها وقتلوا عثمان، وبعدين بعد كده حدثت الفتنة الكبرى وقتلوا علي، وبعدين تحولوا إلى خوارج. وحتى في أوقات الخوارج إلى آخره لم يكن هناك هجوم على قوافل الحج، لأن القوة البشرية المقاتلة من الأعراب كانت بقى مستغلة مع الخوارج، والخوارج كان معظم يعني حروبهم كانت في الشام والعراق وخراسان إلى آخره. وقلنا في الحلقة السابقة أن الجماعة الخلفاء الأمويين والعباسيين في العصر العباسي الأول كانوا يحضرون بأنفسهم أو بمندوب عنهم الحج، تجميع الحج كله في وقت واحد، والخليفة بيأتي يعني للإعلان عن نفسه والادعاء عن نفسه إلى آخره. واستمر هذا لغاية ما يسمى بالعصر العباسي الثاني. الموضوع بتاع الجيش إيه؟ إن الجيش الأعراب كانوا هم عماد الجيش العربي في عصر الخلفاء الراشدين وعصر الخلفاء، طبعا احنا بنسميهم بيقولوا الراشدين يعني هم الفاسقين، وعصر الخلفاء الأمويين. لما الدولة العباسية قامت، هي يعني كان لها جيش مكون من قسمين: جيش من العرب ومعاه جيش من الفرس اللي بتزعمه أبو مسلم من خراسان. وكان في تنافس في داخل الجيش العباسي في العصر العباسي الأول بين العرب وبين الفرس، الجنود العرب وجنود الفرس، والقادة العرب والقادة الفرس. وبرز هذا التنافس في الحرب بين الأمين والمأمون. الأمين لأن أمه كانت عباسية قرشية بنت عم الخليفة الرشيد اللي هي زبيدة. فمعظم العرب في الجيش ناصر الخليفة الأمين محمد الأمين، والمأمون اللي هو كانت أمه لم تكن عربية ناصر المأمون الجنود الفرس. فكانت الحقيقة الحرب بين الأمين والمأمون هي كانت حربا بين جيش عربي وجيش فارسي في إطار الدولة العباسية. جه المعتصم بعد الأمين بعد المأمون، طبعا المأمون انتصر وقتل الأمين. جه المعتصم وقرف بقى من الاثنين، فابتدى يشتري الأتراك، الشباب الأتراك يستوردهم من أواسط آسيا، وأصبح جيشه بقى مكون أساسا من الجماعة الأتراك. دي بقى خليفة ملعون اسمه المتوكل، كان متعصبا. هذا المتوكل هو، وده بداية العصر العباسي الثاني، هو الذي ألغى العرب والفرس تماما من الجيش، وخلى الجيش بتاعه كله من الأتراك اللي هم يستخدمهم ويشتريهم إلى آخره، وخلى الأتراك هم العنصر الأساس حتى في الحكم. وكوفئ على هذا بأن قتله الأتراك، قتله وقتلوا الوزير بتاعه الفتح بن خاقان، وتولى المنتصر وبرضه قاتل المنتصر، وتحكم الأتراك في الخلافة العباسية، وكانوا يسملون عيون الخليفة عشان خاطر يعزلوه إلى آخره. المهم
لما المتوكل ألغى أو طرد العرب من الجندية، فترتب عليه بقى القوة الحربية. العرب هتعمل ايه ومش لاقيين ياكلوا؟ فتحول العرب، الجيش اللي كان عربي في مصر مثلا، تحول إلى الغارات والسلب والنهب، وهم الذين خربوا الساحل الشمالي من أول غزة لغاية برقة. القوة الأساسية أو المكان الأساسي للعرب كان نجد. فالجماعة الأعراب الأشداء اللي هم كانوا قبل كده يعني بتستخدم قوتهم الحربية في خدمة الدولة، بعد كده أصبحوا عاطلين، وبالتالي بقى مش عندهم مورد رزق إلا أن هم إما يغيروا على بعض، إما الفرصة الأحسن بالنسبة لهم. طبعا احنا مش بنتكلم بقى عن الدين دلوقتي، احنا بنتكلم على ناس عايزين تأكل، ان هم يغيرون على قوافل الحجاج. وكان في الوقت ده طبعا قوافل الحجاج بتأتي في افتتاح الموسم، لأن تعود الناس على هذا. احنا بنتكلم في القرن الثالث الهجري. فكان بقى يأتي بقى الأعراب وينتظروا القافلة من دول ويهجمون عليه. خصوصا بقى أن قوافل الحجاج لم تكن مجرد قوافل الحجاج فقط، وإنما كان يأتي فيها بقى جماعة تجار، لأن طبعا مكة يجبى عليها ثمرات كل شيء. فبيأتي القوافل معها حيوانات الهدي ومعها الملابس وفي فلوس وفي حاجة اسمها الصدقات بتأتي لأهل مكة إلى آخره. فكانت القوافل تأتي غنية ومتخمة بالأموال والتحف إلى آخره. فكانت فرصة بقى للأعراب الموجودين أن هم يهجمون على القوافل. يعني هو ترتب على كده بقى أن أصبح الحج مغامرة كبرى، وإن بقى أنت ماشي بقى وأنت بتحج لابد أن تكون في موضوع خوف. من هنا ارتبط الحج بقصر الصلاة، حتى قصر الصلاة في السكة وقصر الصلاة وأنت في داخل مكة، لأن في داخل مكة كان بيحدث هجوم أيضا على الحجاج. فارتبط عندنا موضوعين أساسيين. تأكد بقى إن الحج خلال أسبوع واحد، وبعدين في قصر للصلاة. احنا سريعا كده يعني نورد لكم أمثلة مما ذكره ابن الجوزي في كتابه المنتظم عن ما كان يحدث. يعني يقول لك سنة 361، احنا في هذه الحلقة بنتكلم عن تعطل الحج بسبب هجوم الأعراب على قوافل الحج. يقول لك سنة 360 وردت كتب الحج بأن بني هلال اعترضتهم فقتلوا خلقا كثيرا منهم فتعطل الحج. يعني لما عرفوا ان ناس طلعوا وكده فتعطل الحج لما تعرف ان فيه حدث هجوم من بني هلال. وبالتالي بقى الموضوع استمر بعد كده مدة لغايه لما يعني حصل فيه نوع من انواع الاطمئنان. سنه 403 وفيها ورد، يقول ابن الجوزي، وفيها ورد حاج خراسان ووقف الامر في خروجهم الى مكه لفساد الطريق، وغابت فخر الملك اللي هو القائد، فانصرفوا وبطل الحج من خراسان والعراق. 411 سنه 411 واقول لك وبطل الحج في هذه السنه. 412 انه كان حج العراق تأخر عن الحج سنة 10 وسنة 11. يعني 415 تأخر حج الخراسانة للإشفاق من فساد طريق مكة. 416 تأخر الحج في هذه السنة وورد الحج خراسان فلم يحج أحد من خراسان ولا من العراق. 416 417 وتأخر الحج الخراساني وبطل الحج من خراسان والعراق. 418 وتأخر في هذه السنة الحج الخراساني ولم يحج من الخراسان والعراق أحد من الناس. 419 وتأخر في هذه السنة ورود الحج من خراسان وبطل الحج من العراق والبصره. 421 وتأخر الحج من خراسان في هذه السنة ولم يخرج من العراق إلا قوم ركبوا من كوفة على جمال البادية وتخفروا من قبيلة إلى قبيلة، تخفروا من قبيلة إلى قبيلة، يعني كانوا يدفعون أجرة الخفر اللي هو الحراسة يعني. وبلغت أجرة الراكب إلى فيد، إلى منطقة فيد 4 دنانير. يعني كانوا بيدفعوا للأعراب عشان خاطر مش يعتدوا عليهم في السكة. يعني هذه لمحة سريعة عن
هجوم عن تعطل الحج بسبب الهجوم على القافله. اهلا وسهلا بكم، حمد الله وجزاكم الله خيرا في قناه القران وفي موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير، وعليكم السلام.